شوف نهار كيسمح فيك كل شيء كتلقى امك هي اللي معاك وهي اللي كتشجعك وهي اللي كتقول لك ولدي غصبر دابا يجي النهار اللي تخدم فيه والحمد لله. يعني الام انا كنبغيها وكنبغيها بزاف. درت بزاف درت كل شيء يعني ريسكات باي حاجه لدرجه واحد النهار باعت الدب ديالها باش تعطيني نسجل اغنيه. يعني راه شي حوايج ما كيتوصفوش. القصه الوحيده اللي كاينه هو انني كانت عندي الاغنيه وصايبتها عن حب وبواحد الاحساس وخدمتها من القلب والدليل هو انها كانت عندي تقريبا عام ما خرجتهاش. قلت حتى تجي الفرصه ومن جات الفرصه مع البنج داز داكشي زوين داكشي سبونطاني والحمد لله خرجت وعجبت الناس.